صباح الخير، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. انا صافا الحمد لله. اليوم جبت لكم لا ريسيت تاع هاد لو رولي بالشوكولا، كي لا كريم كي لا بات كي الكلاصاج. جيسبر كو يعجبكم. جا هايل، لا بات تاعو خفيفه بزاف. سيوه ورجعوا لي بالاخبار، ان شاء الله يعجبكم. شوفوا كيفاش خرج لي من الداخل، شوفوا لا كريم شحال مخدومه تري بيان، ميم لو غو هايله. نبداو بسم الله. دون ان ريسيبيون درت 4 بيضات مع رشه ملح. علاه نديرو رشه ملح؟ باه يطلع بيان البيض تاعنا، كسوسوا البيض ولا البياض وحده، لازم ديروا له رشه ملح طلعوه بيان. ابري بداو زيدوا السكر. انا دوكا نبدا نزيد السكر تاعي، ما نزيدوش على ضربه، نزيدو غير بالمغرف. عندي 4 بيضات درت معاهم 4 مغارف ماشي معمرين بزاف تاع سكر، وزدت مغرف تاع لافاني صغير يكون معمر بيان. المهم السكر تاعي ما نديروش على ضربه، ندير المغرف ونضرب بيان، نزيد المغرف ونضرب بيان حتى نكملهم بين 4. كل ما نزيد السكر ونخدم بالباتر لا كولور تاع البيض يتبدل. لازم حتى يولي لكم البيض تاعكم بيض باه تحبسوا الباتر تاعكم، لازم تطلعوه بيان باه تجيكم لا جينواز خفيفه وطريه. انا كملت المغرف الاخر، يعني المغرف الرابع تاع السكر. دوكا نكمل نخلط بيان حتى نشوف البيض تاعي ولا لي بيض باه نحبس. هاوليك شوفوا البيض تاعي كيفاش بدا يتبدل، لا كولور تاعو مايله للبيض وجاي ثقيل بزاف. لازم كي تخلطوا البيض تاعكم خلطوه في جهه واحده ماشي في لي دو كوتي، جهه واحده برك. لازم يكون البيض تاعكم بهذا لا كولور وهذا القوام. شوفوا كيفاش ولا كي شغل لا ميرينغ. هنا نزيد الكاكاو تاعي بيسك لا جينواز تاعي حبيت نديرها بالشوكولا. درت مغرف معمر بيان تاع كاكاو ونص، مغرف ونص تاع كاكاو، ولازم تغربلوهم قبل ما ديروهم وخلطوا بلا سباتول غير بالعقل باه ما تحبطش لا جينواز تاعكم. شوفوا كيفاش راني نخلط، نجبد ونهز لا سباتول تاعي باه يدخل لي فاسيلمون. نتوما كيفاش ديروا؟ جيبوا 3 مغارف معمرين بيان تاع فارينه ومغرف معمر بيان تاع كاكاو ونص، غربلوهم او ميم طون، خلطوهم وديروهم في لاجينواز تاعكم ولا في البيض تاعكم. ما ديروهمش على ضربه، ديروهم على 3 خطرات، قسموهم اون 3 فوا. ما ديروش على ضربه سينو تولي تحبط لكم لاجينواز. دونك ديروا شويه خلطوا، زيدوا شويه خلطوا، وزيدوا شويه خلطوا. انا درتهم هكذا بيشك زعما نويت نوري لكم شحال درت تاع فارينه والوسمو والكاكاو. فينالمون ما وريت لكمش، درتهم ديريكت. دونك خلطوا الفارينه مع الكاكاو في طبسي ولا غربلوهم، لازم تغربلوهم باش تنجح لكم لا جينواز، وديروهم على 3 خطرات ولا. انا نكمل المغرف الاخر تاع الفارينه. كيما قلت لكم درت 3 مغارف معمرين بيان تاع فارينه ومغرف ونص تاع كاكاو. المغرف هذا كيكون معمر بيان. المهم غربلوهم
دوكا نكمل نخلط غير بالعقل باه ما تحبطش لاباط تاعي. هنا جبت البلا تاعي وفرشته بالبابي كويسون ونفرغ لا جينواز تاعي ونسقمها بلا سباتول. سقموها بغير بالعقل بلا سباتول باه تجيكم كاع كيف في ليبيسور ولا السمك. البلا اللي درتو فيه 30 سنتيمتر على 35. كي تسقموا بيان لاباط تاعكم اخبطوا البلا تاعكم دو فوا وحركوا حتى تتسقم لكم بيان لا جينواز. دخلوها طيب على 180 درجه. الفور يكون سخنتوه الافونس. كي دخلت لا جينواز تاعي طيب هنا دوكا نوجد لا كريم تاعي. هنا جبت لا كريم فريش ايباس تاع بطوش. ندير بواطه كومبليت، البواطه صغيره هذيك، ونزيد عليها مغرف كبير تاع سكر كلاص. واذا حبيتوا تجيكم لاباط لا كريم حلوه بزاف ديروا مغرف ونص تاع سكر كلاص، ومغرف يكون معمر بيان تاع لا شونتيي لا بودر شونتيي، وزوج مغارف تاع اوبتيلا ولا شوكولا اللي حبيتوا. ماشي شرط ديروا اوبتيلا، تقدروا ديروا ماكسون ولا نوتيلا ولا وطلعوهم بيان بالباتور. تقدروا ديروا حتى 3 مغارف تاع اوبتيلا، ماشي شرط ديروا زوج كيما درت انا لا كريم ما حبيتهاش تجيني حلوه بزاف، حبيت تجيني برك نورمال. نطلعهم بيان بالباتور حتى تولي عندي اون كريم شاده روحها هكذاك باش تجيني مليحه في الوسمو في الرولي تاعي، ما تتخسرش كي نحطها. تقدروا تزيدوا نص مغرف تاع لا بودر شونتيي، يعني ديروا مغرف كبير معمر بيان ونص تاع لا بودر شونتيي باه تجيكم برك لا كريم تاعكم شاده روحها بيان. لازم تكون لا كريم تاعكم هكذا، شوفوا كيفاش شاده روحها، تقدروا تخدموا بها فاسيلمون. هنا الرولي تاعي طاب، خرجته من الفور. الطرشونه هذيك كنت شمختها بالماء وعصرتها بيان، ودوكا قلبت الرولي تاعي عليها ونحيلو البابي هذاك ونرولي لاباط تاعي في الطرشون هذاك ونخليها فيه 2 دقائق برك ونحيه هكذا باش تقدروا تخدموا الرولي تاعكم فاسيلمون. مهم طرشون هذاك شمختو بالماء وعصرته بيان ودرت فيه الرولي تاعي هكذا باه الرولي تاعكم يشد بيان لا فورم ما يتكسر لكمش كي تخدموه. هذه هي العفسه اللي نديروها باه ما يتكسرش الرولي تاعنا. ما تنساوش تقطعوا الطرف هذوك تاع الرولي تاعي. هنا فاتوا عليه 2 مينوت راني نحيته من الوسمو من الطرشون هذاك، نخليه يبرد شويه. نجيب لا كريم تاعي ونوزعها بيان على الرولي تاعي
نسقمها بيان، لازم يكون عندها سمك واحد. اسيي كيفاش تسقموا كاع لاباط تاعكم بيان. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. دوكا راني نرولي لا جينواز تاعي غير بالعقل باه ما تتكسرليش وما تتخسرليش. ليسونسيال خدموا بالعقل، خذوا راحتكم كي تخدموا الرولي باه ما يتخسر لكمش. دوكا نحطوه في الفريجيدير يبرد لي واحد ساعه هكذاك 2 سوايع. هنا ذوبت شوكولا هكذاك 150 غرام تاع شوكولا، زدت لها شويه زيت وزدت لها كاوكاو مرحي خشين. وندير الكلاصاج تاعي. تقدروا ديروا الكلاصاج سامبل غير شوكولا بشويه زيت وغطيوا الرولي تاعكم. ابري كي تكملوا الكلاصاج تاعكم حطوا الرولي تاعكم في الفريجيدير 8 سوايع ولا باه تشد لا كريم تاعو بيان وما يتخسر لكمش. بيسك لو كان تقطعوه وهو هكذاك جديد ما يجيش شباب من الداخل، يجي مكرفس كاع. دونك خلوه في الفريجيدير 8 سوايع ولا اون جورني كومبليت، اون نوي كومبليت باه يخرج لكم هايل. وكي تجو تقطعوه لازم يكون الموس تاعكم رقيق بزاف وماضي بزاف. وديروه في ماء سخون باه تقطعوه باه يجوكم لي طرونش تاعكم مسقمين تري بيان. واذا عجبتكم لا فيديو ما تنساونيش بلي جيم ولي كومونتير سون اوبليي دو فوز ابوني ا ما شين. نتلاقاو في روسيت واحده اخرى. باي.